بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبدأ، ماذا بكم جماعة partagez au maximum، surtout الناس اللي يتبعوا من لانوك. هاد الفيديو هادي غادي يكون فيها sérieux، غادي تكون توضيح وتكون واعتذار بعض الأخطاء اللي ارتكبتها في ال passé. بزاف بزاف منكم يعرف العبارة ولا سمع العبارة تاع منانوك كافر، منانوك شيعي، منانوك ماسوني، منانوك كتاع منا مليه. بزاف عبارات، العبارات اللي افتراها عليا بعض الناس بغير حق على كل حال، بصح نعذرهم على خاطرش أنا في الماضي كيما على بالكم الناس اللي يعرفوني كنت مدمن، كان عندي مشكل تاع إدمان على الكحول. الحمد لله اليوم ربي يعفى على كل حال. وعلى بالكم واحد كي يكون في حالة إدمان ولا يكون ما يكونش كيما نقولوا في القدرات تاعه العقلية 100%. donc صراو مرات وين قلت حوايج شغل كنت فاقد القدرات العقلية تاعي، ما كنتش واعي. خطرة ولا زوج مانيش عاقل، بالك فيديو ولا زوج ولا plus ما على باليش. نستعرف غلط، نستعرف زعما نقولها ماشي ما نحشمش. هدرت كلام خلى الناس ياخذوه كمرجع ويقولوا منانوك شيعي مثلا. اليوم جيت ننفي هذا الشيء، وان شاء الله هاد ال témoignage، هاد الشهادة تبقى كيما نقولوا تبقى شهادة تشهد على واش قلت، في حالة ما إذا زعما ما نكونش في قيد الحياة كاش نهار، au moins تبقى مسجلة، إن شاء الله تشهد عليا قدام الله وقدام العباد. أنا مسلم، أنا لست شيعيا، أنا مسلم ونأمن في دين الله سبحانه وتعالى وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. واللي قذفوني بسوء تقدير راهم مسامحين بالنسبة لي دنيا وآخرة، واللي قذفوني عن كره وسوء نية وكيما نقولوا ما على باليش حزن ولا غيره ولا انا شنو نقول، ما عندي غير حاجة نقولها، وكيلهم ربي. وإلا ظلموني وغلطوا معايا نطلب من الله ان شاء الله يغفر لهم ويسمح لهم، زعما ما عنديش انا مشكل، parce que الغلطة تصرا كاع نغلطوا. هادشي هذا يا جماعة سنوات اثر عليا، ضرني بزاف، عرقل لي بزاف الامور. هاد الهضرة، هاد القذف هذا اللي راه متبعني عندها سنوات الان، اثر لي على حياتي، وصل خطرات وصلت حتى كان فيه اعتداء جسدي عليا. donc خاوسي باش تفهموا la situation ماهيش حاجة سهلة. للاسف الواحد ما يشوف الجانب الايجابي تاع خوه. بمجرد انك تغلط الناس قاع تولي تشوفك شيطان. علاش واحد ما يقول هذه انا شغل des fois نحير، علاش jamais واحد ما يقول منانوك بارك الله فيه دخل بزاف الجور للإسلام. صح، نعطيكم مثال، bon، ثلاثة زوجات تاوعي، وزيد ثلاثة ولادي، وزوج صحابي، وخو مرتي الأولى فلورونس la française، خوها كريستوف، وكاين اللي مازال راهم، خليت ناس زعما خليتهم مازال زعما يدرسوا في الإسلام. هي أنا كنت سبب برك، الله هو اللي يهدي على كل حال. أنا je me demande des fois علاش الناس ما يهضروش على هاد le côté، علاش دائما نشوفوا غير الجانب السلبي في بعضنا، وإذا إنسان غلط نحكموا عليه بالإعدام à vie، ça y est، كي شغل يبقى شغل مجرم زعما، même ما يعاودش هذوك الغلطات. هذا الإنسان يقدر يكون إنسان يغلط، يقدر يكون عنده شأن أعظم ودرجة أرفع عند الله سبحانه، والغيب عند الله وحده تبارك وتعالى، غير ربي اللي يعرف، ما تقدرش بنادم ما يقدرش يعرف، ما يقدرش يحكم. دروك المهم، دروك راني باغي نقدم اعتذار، اعتذار زعما من صميم القلب، كما قلت لكم، ان شاء الله يبقى شهادة، خاصة بخصوص موضوع بعض علماء ومشايخ الإسلام، وعلى رأسهم الشيخ ابن تيمية رحمه الله. ما كنتش زعما نعترف، أنا كنت نعرف غير حاجة، كنت نعرف حاجة على هذا الشيخ هذا رحمه الله، كنت نعرف عليه غير حاجة، وانا حكمت عليه شغل قلت رأيي عليه basant على حاجة déjà هذيك اللي كانت على بالي انا ما كنتش فاهمها، راك فاهم؟ تسمى انا درت غلطة، انا تاني حكمت على واحد ما حكمت عليه غير بجانب واحد، كيما الناس انا راهم يحكموا عليا غير بجانب واحد، غير بنقطة واحدة صرات لي في حياتي، كاين اللي ما راهش فاهم كاع. donc اعتذر واعتذر واعتذر لما صدر مني في حق سماحة الشيخ ابن تيمية رحمه الله، ورحم كل المسلمين. وش بغيت نزيد؟ اي نعتذر على هذه parce que انا في الحقيقة كما اللي يعرفني مليح، انا بنادم نستعمل العقل بزاف، نستعمل عقلي في كلش. وبعد ما قمت ببحث مطول سقسيت، على كل حال كاين بعض الإخوة ملتزمين بصفة خاصة وجهوني، أشكرهم بارك الله فيهم على كل حال، فهموني certaines choses ما كانش على بالي بهم على كل حال. و هذا البحث كما قلت لكم اقتنعت باللي الحاجة المهمة اللي اقتنعت بها هي الدين يؤخذ بالنقل عن العلماء وليس بالنقل. علاش؟ parce que حنايا الإنسان مهما نقولوا يجتهد، مهما يقرأ، مهما يبحث في الدين، ما يقدرش يوصل للمرتبة تاع هاد الناس، هاد الشيوخ هادو اللي فناو حياتهم باش يعرفوا الدين وباش يفهموا الدين ويوصلوه des générations اللي جاو موراه. donc هذه حاجة normalement كيما نقولوا حنايا لا جدال لا نقاش فيها. الدين حنايا كمسلمين النقل يسبق العقل. علاش؟ parce que العلماء هذوك ما تقدرش تشكك في حياتهم وفي النية تاعهم وفي كيما نقولوا حنايا في l'intégrité تاعهم en tant que مسلمين. donc هذه بغيت نوضحها، وان شاء الله تبقى شاهدة على واش قلت هذا الفيديو. واش كنت رايح نزيد تاني؟ إيه، هذه هي. الدين ماشي أي واحد يقدر يجي ويدير ويحكم. هذا دين ليس بالأمر الهين كما نقولوا. ومن هذا المنطلق وعن قناعة تامة décidit après تخمام زعما sérieux، décidit باش نتوب كاع على الشيء، أتوب على كل ما صدر مني من أخطاء في الماضي، نطلب ربي يغفر لي ويعلمني ويهديني ويهدينا كاع ويغفر لنا كاع. واش نزيد تاني؟ إيه، c'est-à-dire نتمنى باش هذا الكلام هذا اللي مؤخرا تداولوه الناس، بعض الناس في تعليقات ولا في منشورات، والله غفور رحيم على كل حال وشديد العقاب على بالي. وانايا راني باغي نتمني باش نتمني الغفران المغفرة، مانيش باغي عقاب الله وغضبه. الله يبعدنا على هذا الشيء. هذا ما كان زعما بغيت نقول بلي عندي quand même عندي الحق باش نتوب، غلطت راني باغي نتوب. والإنسان التائب normalement كما نقولوا الإنسان التائب عن الذنب كمن لا ذنب له. وإن شاء الله ربي يخليني في هذا الفهم هذا اللي وصلت له، وإن شاء الله ربي يجيب الخير. هذا ما كان. ومع الوقت إن شاء الله الأمور تحسن، وربي يفرج على كل واحد وربي يهدي كل واحد. وأخيرا بغيت نقول لكم ما رانيش منانوك تاع بكري كيما بعض الناس مازالها الظن، راني نكبر على بالكم، ولكل مقام مقام. واحد كي يكبر يسي باش يكون كبير، أو ما يكون كبير على الأقل. وفي هذا الوقت الحاضر هذا عندي هدف واحد في الدنيا، هو إعادة لم شمل عائلتي إن شاء الله من جديد، اللي ما شفتهاش منذ تقريبا 5 سنوات، من 2016. من 2016 راني نحارب عليها العائلة هذه باش نلم الشمل تاعها. الحمد لله على كل حال اللي قدرت نخرج من دائرة الإدمان، وراني نحاول ندير خطوات للأمام إن شاء الله في حدود واش نقدر ندير على كل حال حتى يفرج ربي. ونطلب منكم يا جماعة ما تحكموش على الناس من الأخطاء تاعهم ولا من الحوايج اللي ما يعجبوكمش فيهم، على خاطرش ربي سبحانه هو أدرى بما تخفيه الصدور وما تخفيه القلوب. اليوم للأسف يشوفوا بزاف الناس يتقلقوا في الحكم على بعضهم، ويشوفوا on dirait que يركزوا غير على ال côté négatif، يركزوا غير على ال côté négatif ويحكموا عليك. c'est-à-dire بالنسبة لهم اللي غلط في الماضي لازم يكمل يعيش حياته كاع ضنكا. الحمد لله على كل حال، ربي سبحانه هو اللي حاسب ويعلم بما تخفيه الأبدان، وهو رب العالمين وهو الغفور الرحيم، ورحمة ربي وسعت كل شيء، وإن شاء الله ربي يغفر لنا كاع. يهدينا كاع. آخر رسالة بغيت نوصلها في هذا الفيديو هي: من فضلكم حاولوا ما تحكموش على بعضكم. الإنسان اللي يحكم عليه المجتمع أنه شخص سيء غادي يفقد كل أمل ويصبح أكثر سوء. ياك حنا بشر، كاع نغلطو، كاع نغلطو، وخير الخطائين التوابون. على الأقل نحاولوا نجبدوا الجانب الإيجابي والمنير في كل إنسان مخطئ باش نعطوه أمل جديد في العيش وإرادة أكثر في التحسن. ما تنسوش أنه ليس من العدل لا الديني ولا الإنساني باش تقطعوا رزق الله على إنسان. الرزق ولادي عالي زي طه اللي راهم تقريبا تقدر تقول راهم شبه يتامى، لا أم لا أب تما معاهم. الناس اللي يعرفوني على بالهم بلي بناتي ما راهمش عايشين مع أمهم parce que داتهم الدولة تاعهم، راهم عايشين مع براوية. غير في وجه هذوك اليتامى حرام، parce que أنا أي حاجة غادي نربحها في حياتي، أي حاجة نملكها تاعهم هذيك، هذا ما عندي نقدمهم. أنا مانيش عايش روحي والله، الهدف تاعي الوحيد اللي قلت لكم نلم أهلي، نكون مع أهلي ومرتي وولادي. هذا ما كان قلت كل شيء وقيلا. الله المستعان كما نقول لك. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المتجابين أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.